السلام عليكم حبيباتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي تكون خرجه عند صديقه ديالي اللي يلاه ولدات وجابت واحد البنيه اموره ما شاء الله. بقاو معايا تشوفوا الاطباق اللي وجدت واللي بديت معايا. حبيبتي، اول حاجه غادي نبدا بها ان شاء الله هي لي ميني تارت او بوم. ان شاء الله على الطريقه ديالي غادي نحتاجو فيها بات فيتي، شوكولات اللي غادي نحكوه بهذا الشكل هذا. شوكولا انا خديت شوكولا تابليت، هاد لي تابليت هاد الشوكولات عادي، اي شوكولات متوفر عندك، ماشي بالضروره هذا، اي شوكولا متوفر عندك كنحكو باش يسهل عليا العمليه، يعني ما يبقاش طروفه هكذا كبار ياخذ ليا الوقت بزاف. تفاح اللي قطعته بهذا الشكل هذا، نقيته قطعته، والكومبوت ديال التفاح اللي كلشي كيعرفوا. غادي نبداو ان شاء الله لي ميني طارطولات ديالنا، وبطبيعه الحال غادي نحتاج لي مول باش غادي نصايبهم، يعني هاد لي مول هادو كيكونوا عمليين اكثر ما نبقاو نقطعوا فيهم. نبداو على بركه الله. الطبق الثاني اللي غادي نشاركو معكم هو لي موفين بلي فخوي ساك او الفواكه الجافه. ان شاء الله يرقكم، بقاو معايا ونتعرفوا على المقادير. نبداو على بركه الله. الوصفه ديال لي موفين ديالنا بلي فخوي ساك، ان شاء الله غادي نحتاجو كاس زيت، كاس سكر، كاس حليب، 3 الكؤوس حتى ل 4 الكؤوس ديال الدقيق الابيض، جوج البيضات، عندي جوج ديال لي ساشي ديال الفاني، انا بغيت لو غو ديالها تجيني شويه غولفي بالفاني، و ساشي ديال لوفر شيميك، خميره الحلويات او البيكنج باودر. انا خديت ديال 15 غرام كما كتشوفوا، او تاخذوا جوج ساشيات ديال 7 غرام. بالنسبه لي فخوي ساك او الفواكه المجففه، غادي نحتاج شويه ديال اللوز، يعني ماشي بزاف، الجوز، والعنب المجفف او الزبيب او لي فخوي او باردون لي غيزان سيك، و لي بيبي شوكولا، حبيبات الشوكولات للتزيين في الاخر. كاينه واحد ابتيت استيوس اللي غادي نعطيها لكم ان شاء الله تفيدكم، بقاو معايا باش تعرفوها. اول حاجه غنبدا بها غادي نقطع هاد لي فخوي ساك بطريقه عاديه اللي كلشي كيعرفها، يعني ماشي شي حاجه سحريه. غادي نهرسهم شويه باش ما يجيونيش كبار في الفم فاش نكون ناكل، يعني هكا غنخلطهم ونحطهم جانبا حتى نكمل ان شاء الله بريباراسيون ديالي ونضيفهم. هانتوما معايا باش تشوفوا الوقت اللي غادي نضيفهم فيه، بقاو معايا ان شاء الله. نبدا على بركه الله. البيض ديالي بسم الله. بالنسبه للعشاق الضرب الكهربائي ما تردوش انا بالنسبه ليا كتجيني نخدم بيديا، منها شويه ديال الرياضه ومنها ما كنتعطلش. نضيف شويه ديال السكر، عفوا كميه ديال السكر نضيفها، يعني كتحضير اي مادلين عادي، غير كتبقاو في السر كيبقى في لي زاستيوس. حليب، والزيت ديالي بطبيعه الحال كامل، كلهم كاس كاس كاس. كاس العنبه هو اللي كناخذ به القياس ديالي. وبالنسبه للاخوات اللي عايشين في الديار الفرنسيه
راه كنت وريتكم الكاس ديال العنبه هنا، كاين اللي ما كيلقاش، هما دوك الكيسان ديال اكسيون هو العبار هما اللي كنستعمل. غادا نضيف الفاني جوج ساشيات، لان قلت لكم بغيتو يكون شويه المذاق ديالو ديال الفاني، يعني غادي يكون غولفي شويه. فوالا جوج ساشيات هما هادو. ومن بعد نضيف الدقيق ديالي مع اللوفور مع الخميره. هنا الدقيق، بالنسبه للدقيق درت 4 الكيسان كاس العنبه. غادي نشوف واش غيهز ليا 4 الكيسان ولا غير 3 ونص، يعني كيبقى الشك على حسب الدقيق اللي عندكم، لان ديما غنقولها وغنعاود نعيدها. بالنسبه الدقيق كيختلف من ماركه لوحده، يعني كاين الدقيق اللي كيشرب الزربه، كاين الدقيق اللي خص مازال ضيف الخليط عفوا اللي كيشرب دقيق، وكاين الخليط اللي الدقيق ما كيشربوش بزاف. غادا نضيف غير بشويه بشويه، وفي الوسط فاش نكون نضيف الدقيق غادا نضيف حتى الخميره ان شاء الله. غادي نبدا على بركه الله. ما غادي نقطعش معكم باش تشوفوا لا تيكستور هي هذيك. يعني السر كيبقى غير في لا بريباراسيون. اما كما قلت جميع لي مادلين ولي كيك لا باز ديالهم كتكون وحده، الزيت، الدقيق، البيض، الحليب او الياغورت على حسب متوفر للسيدات. الدقيق بيان سور يكون مغربل. نضيف الخميره ديالي اللي قلت 15 غرام عفوا. كما كتشوفوا غيبدا يعقد شويه بشويه. غير اون فوا نوصل لهذيك لا تيكستور او القوام اللي بغيت غادا نوقف. في هذه المرحله غادا نضيف لي فروي ساك ديالي ما ننساهمش. وعلى حسب الكميه اللي بغاو السيدات، يعني تقدروا ديروا اكثر، ماشي بالضروره ديروا هاد الكميه قليله. انا بالنسبه لي هاد الكميه كافيه، كتجي متنوعه وكيجيو لي مافين ديالي منسمين بهم وما عامرينش بزاف. غادا نضيف الكميه اللي بقات. هنا استعملت 4 الكيسان بالتمام والكمال. كما كتشوفوا الخليط عاقد واقف مزيان على الصح. يلا هذا هو القوام اللي بغيت. 4 الكيسان بالضبط هما اللي خداو. كملت لاباغاي ديالي، ندوز ان شاء الله باش نديرها في لي مول ديالها، وانتم معايا بشويه بشويه باش تشوفوا ان شاء الله لاستيس اللي قلت لكم. بركه الله كما كتشوفوا كيجي واقف، ما كيجيش مطلق هكذا بهذا الشكل هذا. يعني لا تيكستور القوام ديال
لاباغاي ديالي ما كتجيش مطلوقه بحال القوام ديال الكيك. هذا قوام ديال المافين كيجي واقف باش تعطينا داك ليفي ديال مفتحه من الفوق ان شاء الله. هنا يحشنا. غادي نكمل ان شاء الله هاد الليمون اللي عندي. بالنسبه اللي غيتسائل على الليمون راه غادي نحط لكم الرابط ديال كيفاش تصايبوهم. ساهلين، سو با كومبليكي، ما غاليينش، وكتلقايهم موجودين عندك ديما في الوقت اللي بعض المرات ما كنلقاوش هذوك الكيسات حاضرين عندنا. وحتى الشكل ديالهم كيجي انيق في التقديم ولا في الحطه ديالك في الطبله، كيجي الشكل ديالهم منوع. نكمل ان شاء الله هاد الكونتيتي اللي عندي ونكملوا التزيين ديال لي مافين ديالنا. هي لاستيوس هي هذه. شكرا للدهن اللي غادي نعمروا به ان شاء الله الفيديو. ها هو يا غادي تشوفوه كيفيه نصيبوه. ساهل ماهل. وفاش كديروه وسط لي مافين ديالكم هما باردين، فاش كديروهم وسط لي مافين فاش كيكونوا كيطيبوا كيذوبوا وكيعطيو داك ليفي ديال الشكلاط في المافين ديالكم كاملين. درت غير معلقه واحده اللي حطيتها. غادي نحط الشوكولا ديالي بهذا الشكل هذا في الوسط. انا قسمتها على النص، الكونتيتي غتجيني كبيره، قسمتها على النص ونديرها هنايا. المذاقات اللي بغيتو ما كاين حتى شي مشكل، المذاق اللي حبيتو ديروه. الحاجه اللي غادي ننصحكم بها اذا كانت بالامكان، هاد لي بو هادو كنلقاوهم في ليدل، اي مغازه ماشي غير ليدل. غير ليدل كيكون الثمن ديالهم ناقص شويه على حسب البيدجي ديال كل واحد. هادو كيكونوا بالانواع. هذه عندي ديال النوازيت، وكاينه ديال الكراميل، كاينه ديال النوا دو كوكو ديال جوز الهند ديال الكوك، وكاينه ديال القهوه. هادو مذاقات. هاد لي بادا تارتينا يعني الشوكولا اللي دهن كيكونوا في الانواع، وكتلقاوهم في بزاف المذاقات على حسب الاختيار ديال كل واحد. هادو يمكن لكم تعمروا بهم المادلين ديالكم لداخل. كيفاش تبعوا معايا ونوريكم كيفاش لاستيس اللي كندير باش ان شاء الله كيجيكم هذاك فاش كتحلوا المادلين كتلقاو هذاك الشوكولا دايب وما كيكونش ديسباتشي في المادلين كلها، ما كيكونش في المادلين كامله. بالعكس كتلقاوه في بلاصه واحده دايب كما كتشريهم في المحلات. اون بيتيت نوازيت كميه قليله نحطها في البابي كويسون ديالي. غادي نختار اليوم ونكملوا الوصفه ديالنا. غادي نزينوا بحبيبات الشوكولا بالنسبه لهاد الكونتيتي اللي كملت. من بعد نكمل داكشي الاخر. شوكولا للدهن من الفوق، عفوا شوكولا للدهن. هاد الشوكولا حبيبات من الفوق باش كيجي النظر ديالهم حتى هو كيعطي واحد النظر رائع. وندخلهم الفران ان شاء الله يطيبوا على درجه حراره 180 درجه غير من التحت حتى يطلعوا ويتنفخوا وناخذ داك ليفي ديال لا فلور اللي كتكون محلوله من الفوق. ما بغيتش نقول مفرقعين حيت الاخوات كيضحكوا عليا فاش كنقول مفرقعين. غادي نكمل ان شاء الله. اون فوا غادي ناخذوا هذاك ليفي ديال الشوكولات محلول المافين عفوا مفتحين هكذا من الفوق. غادي نشعلوا عليهم الفوق الا كان خصهم شويه ديال التحمار، ونتلاقاو ان شاء الله في طبق التقديم. حبيباتي هادو لي مافين اللي صايت معكم. شفتوا الشكل كي كيجي وهذيك الورده ديك التفرقيعه كيفاش كتجي. واخا الصديقات ديالي كيضحكوا عليا ديما كيقول لي نتقي جوري التفرقيعه، مي سي فغي كيتحلوا. فاش كيتحلوا كيعطي داك المنظر هائل وجميل، كيجيو زوينين. ان شاء الله غادي نفتح وحده معكم باش تشوفوها من الداخل كيفاش كتجي. وبالنسبه للطياب كيكونوا طيبين هانتومايا. وهذا الشكل ديال حبيباتي هادو هما الشكيلات اللي غناخذ معايا ان شاء الله. كما كتشوفوا هادو لي ميني طارطولات بوم. الشكل ديالهم كيفاش كيجي زوين وبنين ولذيذ فاش كتاكلوه. لي مافين اللي شاركت معكم لا غوسيت ديالهم كيجيو حتى هما هائلين. لي ميني كيش او ليغوم. الوصفه غتلقاوها ان شاء الله في صندوق الوصف. و درت دي ميني طارت مع لا كريم سيترون. ان شاء الله نحط لكم الوصفه كامله مكموله في القناه ديالي ان شاء الله عما قريب. ان شاء الله هذا الشيء اللي حضرت ينال الاستحسان ديالكم. ودابا ان شاء الله كنستعدوا للذهاب عند الصديقه ديالي على سلامتها.
مباركم سعود. لا نوفيل برانسيس تربى في عزكم ان شاء الله، والله يجعلها من الصالحين يا رب العالمين، والله يحفظها بما حفظ به الله الذكر الحكيم. على هذا حبيباتي ما غاديش نقول لكم سلامه، ولكن غنستعدوا باش نمشيو معنا نشدوا الطريق ونمشيو عندها ان شاء الله.